أهلا وسهلا فيكم مشاهدينا بحلقة جديدة من برنامجنا قصص كافيه. مثل ما عودناكم بكل حلقة جديدة ضيف جديد، واليوم ضيفنا معاذ عبيد. أهلا وسهلا فيك معاذ. أهلا وسهلا فيك معاذ، بداية حنضيفك فنجان قهوة نشربه أنا وياك. معاذ، من هلا لحتى تبرد قهوتنا شوي ونقدر نشربها حنلعب انا وياك لعبه اسئله صغيره. جاهز؟ جاهز اكيد. تمام. بتفضل القهوه الساده ولا الحلوه؟ حلوه. التركيه ولا الامريكيه؟ تركيه. شوكليت ولا فانيلا؟ شوكليت. بتحب الاكل الحلو ولا المالح؟ اثنين. بتفيق بكير ولا متاخر؟ بكير. حلو. بتحب تقرا الكتب العلميه ولا الروائيه؟ روائيه. بتفضل فصل الصيف ولا الشتاء؟ اثنين. بتحب السفر ولا الشغل يا معاذ؟ برضو كمان اثنين. حلو. بتحضر مسلسلات ولا افلام اكثر؟ مباريات كرة قدم أكثر، كوني رياضي. بتفضل شغل الفريلانس ولا الوظيفة الثابتة؟ لا، الفريلانس أكيد. وبالنهاية بتشوف النص الفاضي ولا المليان من الكاسة؟ لا، أكيد المليان. حلو كتير. هلأ معاذ، إحنا مع المشاهدين رح ننتقل لنشوف تقرير من الشارع بيتعلق بموضوع حلقتنا لليوم، وبهذا الوقت أنا وياك حنشرب قهوتنا سوا. تمام. تفضل قهوتك. رياضة الريش الطائرة. كرة القدم. أنا هوايتي ومجالي وتخصصي كرة القدم يعني. أكيد في من عندي من السعودية، من الأردن، من كل مكان. من ديانات أخرى، من جنسيات أخرى. رياضة شاملة كاملة. في البدايات هي بتكون مقسمة لفئات عمرية، بعدين لقدام بصير ما في فرق. نحن يعني بس أنت على الملعب ما بتفرق إنه من وين أنت وأنت يعني إيش تسوي. أكيد الاختلافات يعني بين الناس مفيد للمجتمع أكيد، وإذا اندمج الاختلاف راح يكون تطوير. معاذ، ممكن بداية تعرفنا عن حالك أكثر، وشو أكثر شيء حابب توصل له بالحياة؟ معاذ عبيد، محافظة المفرق، عمري 26 سنة. اللون المميز عندي اللون الأزرق طبعاً. الفريق اللي بحبه أكثر شيء فريق مارسيليا الفرنسي. أكثر لاعب خلينا نحكي بحبه وحبيت خلينا نحكي كرة قدم من وراه، لاعب نيجيري اسمه تاي تايو، وحتى اسمي على الفيسبوك برضه كمان تاي تايو على اسم هذا اللاعب. وبحب أوصل بالحياة ومجالي بالحياة إنه أطور شغلي الخاص، وهذا الشيء اللي حالياً شغال عليه إن شاء الله. حلو كتير يا معاذ. طيب شو كان دور طفولتك ونشأتك بالشخصية يلي أنت عليها اليوم؟ طفولتي ما بدي أحكي إنه كنت منطوي أو خليني أحكي بعيد شوي عن الناس، بس أنا بطفولتي كنت بحبش يعني أختلط بالناس كثير. ممكن بداية حياتي أو خليني أحكي بداية حياتي مجال التطوع هي اللي غيرت شخصيتي، اللي أنا أصلاً دخلتها بالصدفة. وشو أكتر لحظة حلوة بتتذكرها بحياتك؟ كثير صراحة في لحظات حلوة ممكن بحياتي الشخصية، بس كمان برضو ممكن قبل سنتين أنا كنت أدرب فريق كرة قدم، وصلت معهم لأدوار متقدمة، يعني أول مرة بتاريخ النادي هذا يوصل للأدوار هاي، فهي من اللحظات الحلوة. من الناحية الشخصية أنا ممكن إخواني يعني الحمد لله رب العالمين الأصغر مني برضو كمان أنا كنت حابب إنهم يكملوا دراستهم، والحمد لله كملوا دراستهم. وبالمقابل أكيد كلنا في بحياتنا لحظات سيئة، فشو في لحظة سيئة بتتذكرها وأثرت فيك؟ لحظات سيئة صراحة ما في، بس ممكن موقف يعني هيك كان صعب شوي، إنه ممكن أنا لما توفى أبوي أو والدي لما توفى أنا كنت يعني جالس معه ببيت جدي، فأنا طلعت ألعب بالشارع وحكيت له شوي راح أرجع لك، فروحت لعبت ورجعت لقيت البالانس عند بيت جدي، فكان أبوي متوفي كان هو فيه. فهي أصعب اللحظات اللي أنا يعني أنا ما كنت أتركه، كنت دائما معه بالسيارة وين ما يروح، فهي اللحظة اللي أنا كثير كنت متضايق فيها وزعلت فيها. الله يبعد عنك إن شاء الله اللحظات السيئة. طيب شو أكتر إشي بيخوف معاذ بالحياة؟ صراحة أنا بخاف من الناس اللي مش صادقين، يعني أنا بشغلي صراحة بشغلي الخاص بأكاديميتي الخاصة تعاملت مع كثير ناس وأشخاص اللي صراحة ما كانوا صادقين. أنا أكثر إشي ما بحبه إنه أتعامل مع شخص ما بيكون صادق. ممكن تحكي لنا أكثر عن مشروعك وكيف بلشت فيه؟ أكاديمية المفرق الرياضية تأسست سنة 2014 مجهود شخصي، وبرضه كمان بدعم
اثنين من اصدقائي لي يعني لحد الان هم داعمين لي، يعني هم اللي دائما خليني نحكي بيعطوني الامل اني اطور نفسي اكثر واطور المكان اللي انا فيه. يعني انا صراحه هذول الاشخاص هم اللي يعني اقترحوا علي الفكره وساعدوني ودعموني، ولحد الان برضه كمان داعمين لي، اشكرهم كثير برضه. وموضوع الاكاديميه لما احنا فكرنا انه نشتغل اكاديميه ما كان بس برضه الهدف انه احنا نفتح اكاديميه كره قدم عشان ناخذ فلوس، لانه يعني اصلا فعليا احنا شاركنا الاكاديميه الرمزي كثير. هو الهدف كان فيه انه احنا لما اشتغلنا مشروع مع احدى الجمعيات والمنظمات، اشتغلنا على الدمج بين المجتمع الاردني والسوري فترتها ووقتها، فخلص المشروع ما حبينا ان تخلص هاي الفكره، فحبينا ان تستمر. فمن خلال الاكاديميه هاي استمرت هاي الفكره انه احنا دامجين، او خلينا نحكي حطينا خلينا نحكي الاردني والسوري، كان برضه كمان عندنا جنسيه يمني ومصري، كان اكثر من جنسيه، كنا عيله واحده واخوان. فموضوع الاكاديميه غير انه موضوع مادي كان موضوع اجتماعي اكثر، وكمان برضه ماديا احنا برضه كمان شغالين فيه استفاده ماديه. بنسعى خلال الفترات الجاي ان شاء الله انه نطور هذا المكان ونطور هذا الشيء لشيء افضل من ذلك. برضه كمان نعزز موضوع وفكره انه احنا مش بس بدنا ندمج بين الاردني والسوري او اي جنسيه اخرى، لا احنا الان دمجنا وخلصنا وطلعنا من المرحله هاي، بدنا انه احنا يكون الحب موجود بيننا اكثر، التعاون بيناتنا اكثر، والحمد لله هذا الشيء اللي حاليا سائد وظاهر بالمنطقه نفسها. معاذ، بتقدر تشرح لنا اكثر عن المهارات والتدريبات اللي بياخذوها الطلاب داخل الاكاديميه؟ احنا اعتمادنا على المهارات اللي احنا بنقدمها للطلاب اللي عندنا، سواء كانت فرديه او جماعيه، تعتمد على طلب الانتساب. يعني احنا اي طالب عندنا بسجل الكتروني على الرابط، بيعبي معلوماته، مكان السكن، العمر، الاشياء هي الخاصه فيه، واذا كان عنده عامل عمليه قبل او لا، والاشياء اللي الاهالي بيحبوا انه يطوروها عند الولد، وشو الاشياء اللي ممكن حابين احنا نضيفها على نشاطات الاكاديميه. احنا كاكاديميه المفرق الرياضيه يعني بنشتغل من 2014 برضه معسكرات خارجيه، يعني طلعنا معسكرات خارجيه كثير لفئات عمريه كثير، يعني طلع منا معنا من عمر 8 سنين ل 16 سنه. فثقه الاهالي فينا هاي اللي احنا ممكن اللي هي كمان برضه الحافز لنا انه نكمل. بالنسبه للمهارات الرياضيه احنا برضه كمان بنشتغل على اساسيات كره القدم اللي احنا نطورها وننميها عند الاطفال. هو مش مهم انه الولد يحفظ كيف يلعب او كيف يعمل هيك، لا المهم انه يفهم كيف لازم يلعب، كيف يتحرك، ليش انا بعمل هذا الشيء. يعني ما بدنا الشيء يكون عفوي عند الطفل او عند اللاعب يكون ردة فعل، لا بدنا اياه يكون هو مستوعب شو بيعمل وفاهم شو الشيء اللي بيعمله. بالنسبه المهارات الثانيه غير كره القدم احنا بنشتغل على اللياقه البدنيه، لانه موضوع اللياقه البدنيه مهم جدا عند اي طفل او عند اي شخص بيمارس رياضه، لانه اذا انت لياقتك البدنيه وقدراتك البدنيه عاليه بتقدر تمارس اي رياضه غير كره القدم. فبنشتغل على موضوع اللياقه البدنيه عشان الولد بيحب يلعب تايكوندو، كره السله، طائره، حتى لو برضه كمان بيلعب سباحه برضه كمان يكون عنده قدرات بدنيه كويسه بتساعده بهاي الرياضه. بالنسبه للاشخاص او الاطفال اللي خلينا نحكي لاهاليهم بيكونوا في عندهم مشاكل معهم، انه بتعرضوا لتنمر او ممكن عندهم رهبه من اندماج بالمجتمع او ما عندهم ثقه بانفسهم، احنا بنعززهم بانشطه لا منهجيه بالاكاديميه برضه كمان بنشتغل عليها. معاذ، من وين بيجي الاحتياج للمبادرات اللي بتعملوها داخل الأكاديمية؟ احنا مرات يعني علاقتنا مع المجتمع المحلي يعني كويسة كثير، فمرات ممكن إمام مسجد بيشوف إنه لازم المسجد بده نظافة أو بده ممكن تعزير، فإحنا بتواصل معنا أو بتواصل مع يعني في أكثر من فريق بيشتغل بهذا الشيء، بس إحنا كوننا ملعبنا قريب على المسجد فإحنا ممكن دائما مبادرين بهذا الشيء. إحنا بنشوف برضه كمان يعني الأطفال نفسهم مرات بيحكي لك المدرسة الفلانية ملعبها بده تنظيف او بدها دهان او بدها مقاعد، فبرضه كمان مرات مبادرات بتطلع من الولد نفسه، يعني هو حاب يعمل شيء. هو اذا انت موفر له مثلا خلينا نحكي مبلغ مالي معين او موفر له ادوات هو يشتغل فيها، راح تلاقيه هو راح يبادر، يعني هو راح يجي ياخذها ويروح يعمل في اشياء او مبادرات خلينا نحكي فرديه الاولاد هم بنفسهم بيعملوها. فاحنا موضوع المبادرات صار عند الولد انه شيء لازم يعمل بشكل مستمر. فموضوع هو احتياج مجتمعي، احنا بنشوف اذا في حوالينا ناس بحاجه مساعده بنساعدهم. معاذ، ممكن توضح لنا اكثر كيف الرياضه بتعمل على دمج الفئات المختلفه بالمجتمع؟ الرياضه هي ممكن واحده برضه كمان من اللغات اللي هي سهله وصعبه، تمام؟ سهولتها انه اي حدا ممكن خلينا نحكي يمارسها، بس صعب انه اي حدا يتقنها. فهي لغه صعب انك انت توصلها للناس اذا انت ما كنت فاهم كيف توصلها. فاحنا موضوع الدمج اجى عن طريق هاي اللغه وهاي الرياضه، موضوع تعزيز القدرات الشخصيه او خلينا نحكي الاجتماعيه عند الشباب، من حيث انه احنا عملنا احنا زي ما تحكي زي جروب للشباب على الماسنجر تقريبا خلينا نحكي ب 2015 16 اغلبهم ما كان معهم تليفونات، فعملنا جروب من الجروبات سميناه تعليله وناسه. يعني اللي بحب
بس خلص تدريب انه يجي المساء يقعد معنا بالملعب يقعد. فكانوا شباب يجوا يقعدوا معنا بالملعب، في معنا شاب يمني، في معنا شاب مصري، في شباب سوريين واردنيين. فاحنا بجروب تالية دائما نبعث صور نكت نضحك ونمزح. صارت علاقتنا فيهم اكثر اقوى، وصارت علاقتهم بعض اكثر اقوى. صار يلتقوا بمكان يعني امن، يعني انت عارف يعني بالعمر هذا صعب يروحوا كلهم 20 واحد على بيت واحد من الاولاد، يعني صعب كثير. او خلينا نحكي على مكان ثاني، على مسبح، على يعني اذا بده يروح على مقهى، وهي مشكله. فاحنا وفرنا لهم الملعب انه يكون المكان اللي هم يحتضنهم ويكونوا موجودين فيه. فالملعب كان مفتوح دائما بشكل مستمر لهم. كنا مخصصين غرفه لهم فيها العاب زي العاب الكونكت فور، شطرنج، شغلات بسيطه زي هيك. كنا برضه نعمل لهم انشطه غير كره القدم، العاب يعني العاب تليماتش كانت بتخلينا نحكي تعزز قدراتهم وعلاقتهم مع بعض اكثر. فمن خلال هاي الانشطه والالعاب، وكنا مرات نعمل عشاء كذا زي هيك شغلات، صاروا هم كل حدا يبادر يجيب معمول، يجيب كيك، يجيب كذا. فالعلاقه مع الوقت استمرت، صار زي ما بيحكوا خبز وملح بيناتهم، حتى الوضع صار افضل. وهذا الشيء انعكس على اخوانهم، يعني حتى اخوانهم الصغار صاروا اصحاب، اسرهم برضه كانت صارت تزور بعضها. فصارت علاقه كثير كثير كويسه وقويه. طيب معاذ، بالمقابل شو كان الحافز اللي خلاك تكمل بطريقك؟ الحافز انه اول شيء انا بحب المجال هذا، يعني اخذت المجال، غير انه انا حكيت انه بشتغل بطلع فيه فلوس، لا بس انا بحب كرة القدم، بحب الرياضة بشكل كبير. فانا اصلا كل وقتي اصلا مجال رياضة. انا هسه يعني بصحى 7 الصبح للساعة 9، بخلص تمرين، بروح البيت، بنام شوي، برجع من الساعة 4 للساعة 9 10 بالليل 12 بالليل بالملعب. فانا قاعدة الملعب بالنسبة لي كثير شيء حلو، بحب الملعب دائما اتواجد فيه حتى لو ما في عندي تدريب او مباراة او اي شيء ثاني. الحافز الاكبر انه انا حاب اطور حالي المجال هذا، وحاب اطور برضه كمان الرياضه يعني خلينا نحكي محافظتي محافظه المفرق، لانه احنا صراحه بحاجه انه تطوير رياضه، والرياضه هي اصلا بتساهم بتعزز كثير شغلات عند الشباب وعند اليافعين. احنا ممكن بالمفرق في بعض الظواهر السلبيه هي اللي ممكن خلينا نحكي كانت الفترات الماضيه سائده بالمفرق، للاسف كانت تعرض لها خلينا نحكي الفئات الصغيره. فالرياضه هي بتوعي الولد، بتطور وبتنميه، بتنمي عنده القدرات العقليه، بتنمي عنده المهارات الفرديه الاجتماعيه، بتحسن سلوكه، بتعزز قدرات كثير عنده، وثقته بنفسه، تعاون مع الناس اللي حواليه، وبرضه كمان بتخليه يبعد عن الظواهر السلبيه. فهو كونه بيمارس وبيلعب رياضه، فهو الان مكان امن وبيئه امنه. فالرياضه هي امن بيئه ممكن لازم تكون موجوده او مهيئه للاطفال هذول، وزي ما بيحكوا العقل السليم الجسم السليم. حلو كتير. وشو في قصة إيجابية بتتذكرها بهذا المشروع؟ صراحة في كثير قصص هي ممكن منها صغيرة بس إيجابية كانت. يعني في كثير أشخاص يعني كانوا مدمنين، عندهم أشياء هاي اشتغلنا معهم فترة طويلة كثير كبيرة وتعدوا هاي المرحلة والحمد لله رب العالمين. يعني حاليا اندمجوا المجتمع، في منهم اللي كمل دراسه وبيشتغل، في منهم اللي بيشتغل. فصار في تطوير كثير بالسلوك، سلوك الاشخاص، والظواهر السلبيه والعادات السلبيه هاي يعني خلصوا منها. معاذ، وين بيشوف حاله بعد 5 سنين، وين حابب يوصل بهذا المشروع؟ بالمشروع زي ما حكيت، المشروع الشخصي بالنسبه للاكاديميه انه هي مش بس انه اكاديميه كره قدم، هي اني اطور الرياضه، خلينا نحكي بشكل عام. لانه احنا اخر فتره صارت فكره الرياضه او الفكره اللي واصل الناس انه الرياضه هي بس فلوس ومصاري، لا هي شيء اكبر واعمق من هيك. ولقدام انا طموحي انه ممكن يعني اكمل مجال الرياضه، اني ممكن برضه انا ما خلصت ثانويه عامه، بدي ارجع ادرس واكمل برضه بتخصص، يعني بدي ادخل الرياضه، وممكن ان شاء الله يعني ناوي اني اكمل واوصل مرحله الدكتوراه ان شاء الله. معاذ، كشاب بعمرك عنده طموح واهداف وعم توصل لاهدافك وبتحاول تحققها، شو نصيحتك للشباب يلي بعمرك؟ النصيحة الكبيرة هي انه اول شيء الانسان لازم يكون صبور، ما بيستعجل على اي شيء، وبنفس الوقت يجتهد ويحاول دائما يدور على الفرص. احنا دائما بنحكي ما في فرصة او ما في مجال، لا في، بس احنا بدنا ندور شوي. والفرصة الصغيرة بتكبر مع الوقت، بتكبر، والفكرة الصغيرة مع الوقت بتكبر. اذا انت ما صبرت وخلينا نحكي ما تعبت عليها ما راح تصير. انا بلشت ب 2014 يعني بدون اشتراكات، يعني كانت مجانية، لقدام مع الوقت بس اسست اسم كويس الي وللمكان اللي انا فيه. الان كبر وصار مشروع وصار يجيب لي دخل، مع انه بالبدايه ما كان يجيب دخل، بس حاليا صار يجيب لي دخل. هي فكره صغيره بلشت وصبرنا عليها وطورناها وهينا قاعدين نشتغل فيها. فالفكره انه لازم ندور على الفرص الصغيره والكبيره، نحاول نستثمرها. احنا مشكلتنا بمصطلح انه نستغل، ما بدنا نستغل، بدنا نستثمر. الاستثمار شيء دائم، اما الاستغلال هو شيء لمره واحده او ممكن
ليوم واحد، يومين، شهر، شهرين. اما انت تستثمر الفرص اللي بتجيك بالاشخاص اللي حواليك هو اللي بيفيدك. برضو كمان يعني بالفترات الماضيه بالاشخاص اللي استثمرنا فيهم وشغلناهم وطورناهم صاروا يجيبوا لنا شغل. فهي الفكره انه انت كيف تستثمر بمستقبلك بالناس اللي حواليك حتى انت توصل. معاذ، قبل ما نختم اليوم حلقتنا معك حنلعب أنا وياك لعبة صغيرة اسمها تحليل الشخصية القيادية. هي عبارة عن 4 ألوان على الطاولة، بتختار أنت اللون اللي بتحسه الأقرب إلك ولشخصيتك، وأنا بناء عليه بعطيك تحليل هذا اللون وبتقولي لي قد ايه بيشبهك. تمام؟ تمام. اللون أزرق. اللون الأزرق. أنت حكيت لي ببداية الحلقة إنه أنت بتحب اللون الأزرق. أكيد. اللون الأزرق بحكي إنك إنسان مرتب، بتحب التحليل، حذر، تسأل ومنطقي. الخلاصة إنه أنت بتحب تعمل الشغل بالطريقة الصحيحة. أكيد. في مقولة بتحكي أهم من الشغل تظبيط الشغل. يعني هاي الصفات بتشبه معاذ. نعم أكيد. معاذ، شكرا لوجودك معنا اليوم، وإحنا أكيد بنتمنى لك التوفيق. إن شاء الله. نتمنى نشوفك بفرص أعلى إن شاء الله وتحقق كل شيء إن شاء الله بدك إياه. وإحنا هيك مشاهدينا بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا اليوم من برنامج قصص كافيه. استنونا بحلقة جديدة.